مرحبا. بالنسبة اللي بيستخدموا نظام تشغيل ويندوز هندخل موقع blender.org، بعدين نضغط على هذا الزر داون بلندر 2.93.1 أو أي نسخة حتظهر بالمستقبل. بعدين هنرجع نضغط نفس الزر وننتظر ملف التنصيب بينما يتم تنزيله. بعد ما نزل عنا ملف التنصيب هنضغط عليه دبل كليك، ضغطتين بزر اليسار الفأرة، نفتح ملف السيت اب، نضغط نيكست، بعدين بنوافق على رخصة الاستخدام، بعدين نيكست. هنترك مسار البرنامج بمسار C Program Files Blender Foundation، نضغط نيكست بعدين انستول، وننتظر بينما يتم تنصيب بلندر على نظام التشغيل. هنضغط فينيش، بعدين هنضغط على بلندر دبل كليك، بهالشكل بيكون تم تثبيت برنامج بلندر عن نظام التشغيل وصار جاهز للاستخدام.